إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أينما كنتم. اليوم غادي نديرو كاشكور، يعني حلقة ثانية ديال كاشكور، لأن كاشكور فيه مجموعة ديال المواضيع. إذا غادي نختار لكم هذا الموضوع ديال اليوم. إذا عندنا 4 سنتيم ديال الهامش على هذا الشكل. غادي ناخذ الوسط ديال الورقة ديالي على هذا الشكل وعلى هذا الشكل. غادي ندير التصميم ديالي. إذا غادي ناخذ 19 سنتيمتر على هذا الشكل و19 مربع العمليات كيف كنقولوا ديما اللي كنعمل معكم. 19 سنتيمتر مربع العمليات راكم كتخدموا بها كلكم. إذا على هذا الشكل نشد قائم الزاوية هنايا لونغل 90 بهذه الطريقة هذه ونحط التصميم ديالي. إذا دورة الرقبة عندي فيها 7 على 7 مرحليا. بعد ما ندير التصميم ديالي ان شاء الله ناخذ الكريسي ديالي، غادي نحدد منطقه التصميم، منطقه الرقبه ديالي على هذا الشكل. كنهبط من هنا لهنا 3 سنتيمتر على هذا الشكل وكنعمل هكذا مراجعه معكم. كناخذ هذا كنقسمو على 2 مع الخط ديال دوره الصدر تور دو بواترين، ونقسم على هذا الشكل وندخل ب 2 سنتيم، 2 سنتيم على هذا الشكل. غادي نجي لهنا دورة الصدر عندي فيها 25، نكمل دورة الصدر. إذا لو ان كاتخيام من الربع هو 25 سنتيم. إذا كلشي هاد المقاسات وهاد الشي راه حطيتهم لكم بالقواعد ديالهم. كنهبط ب3 سنتيم من هنا لهنا باش دورة الحردة تكون عندي رائعة وزوينة ومتيولة. ونشد لاقي لي 3 بوان، 3 النقاط على هاد الشكل هذا. ما نحاولش ندفع البيروكي ديالي هكذا، نحاول على هذا المقاس بالعين ديالي، مجرد العين على هاد الشكل هذا. اذا غادي نحدد. اذا في دورة الصدر مثلا عندي الصدر النهدتين هنايا، بغيت الكول ديالي اللي غادي يجيني على هاد الشكل تحت النهده مباشرة. اذا تحت النهده مباشرة هي 32 سنتيمتر أو 33 سنتيمتر على حسب الاختيار ديالكم. وغادي نشد وندير الخط تحت النهده على هذا الشكل هذا. طول هو اختياري بالنسبة لك، بغيتيها شوميز، بغيتيها نغوب، بغيتيها كسوة، بغيتيها فستان، بغيتيها يعني داكشي اللي حبيتي انت وما تنوي. غادي نعمل 52 علو الأرداف، حددت علو الأرداف على هذا الشكل ودرت هاد الشكل هذا. هنايا ما كنحددش الدورة ديالي، يعني كنخلي ما بين دورة الصدر ودورة الأرداف اللي مقسومة على 4 هي اللي كتحدد ليا هاد المنطقة هذه. إذا مرحليا في التصميم الهندسي وكنعمل هكذا، كنقاد هذا بهذا الشكل هذا على هذا الشكل هذا. اذا الان جينا للمرحله الثانيه. ديك النهارات عملت لكم سيمتري، عمليه التماثل. اليوم ما غاديش نعمل معكم عمليه التماثل، غادي نعمل هذه الطريقه اللي خرجنا من هذا تحت النهده على هذا الشكل هذا. غادي نشد العدد اللي عندي من هنا لهنا نقسمو على 2، عندي 24 هي 12. اذا وغادي نعمل 12 كذلك، ومثال هنايا 12. اذا غادي ناخذ، بغيتو يكون محلول عندي الكاشكور هنايا، يعني يوصل ليا لهنا عندي العنق هنايا زوين، يعني ندخل باثنان هنا ولا 3 ولا 4 ولا العدد اللي بغيت. انا غادي ندخل ب2 سنتيمتر باش يبان ليا العنق. اذا غادي ندخل ب 2 سنتيم بعد ما حطيت القاعده 7 سنتيم اللي وريتكم في الدروس الاولى في القاعده الاساسيه للقفطان والجلابه المغربيه. اذا والفستان. وغادي ناخذ البيستولي ولا البيروكي ديالي ولا ما عرفتش شنو هذا الشيء. اذا على هذا الشكل هذا لاحظوا خص هذا الخط يكون عندي دائري، المرجو ثم المرجو. وغادي ندخل من هنا ب 1.5 هنايا او 2 سنتيم، افضل 2 سنتيم على هذا الشكل باش تعطيني بنسه هنايا بهذه الطريقه هذه على هذا الشكل هذا. اذا بالنسبه لي هذا كاشكور غادي نديرو بملون اخر. اذا عندي كاشكور هو هذا، لاحظوا
غادي نجي هكذا على هذا الشكل وندخل 0.5 هنايا، شحال ندخل له 0.5 بهذا الشكل هذا. اذا هذا الشيء اللي شاط ليا هنايا، اذا هذا اللي باللون الاخضر غادي نديرو على 4 على 4 على 4، يعني سور 4 على 4. غادي ناخذ 4 الرقع من هذا، وهذا العدد اللي عندي من هنا لهنا غادي نخليه يمشي ليا على هذا الشكل، هو ثمن لي فرونس، يعني الكسرات او الكشكشات اللي غادي يكونوا من هنا اللي جمعنا غادي يكون بهذا الشكل هذا. اذا غادي نخلي اللون الاسود هو اللي غادي يخدم معايا في هذا على هذا الشكل هذا. اذا غادي ناخذوا عفوا سمح لي، هادو ما مقادينش، هاد الخطوط هادو غادي نقادوهم بهذا الشكل هذا. اذا عندي 12 سنتيمتر وغادي خصهم يكون عندي نفس العدد اللي كاين هنايا. اذا تحديد القماش هو الطنوره هي اللي غادي تحدد لي القماش على هذا الشكل. اذا هذا ما بقالياش، اذا غادي ناخذ هذا هو الطنوره ديالي، وما غاديش يبقى عندي هاد لي هونش، غادي ندير له على هاد الشكل هذا، على هاد الشكل. ما يبقاوش عندي هاد لي هونش هادو ما بقاوش عندي باش ما يعطيونيش المشكل. هنا خط مستقيم نون ديكوبي غير مقطوع، لا ما كنقطعوش كيبقى هكذا، وهذا غادي نقطعوه. اذا هذا 4 وهذا على 4 حتى هو، ولكن يبقى لنا الخلف ديالنا غادي ناخذو من الباترون ديالي على هذا الشكل هذا. غادي نشد اللون الاحمر، غادي نهبط هنا ب 2 سنتيمتر على هذا الشكل، ومن هنا لهنا ب 2 سنتيمتر. انظروا معايا في هذه القضيه، هذه هي راه ماشي جديده ولكن قديمه، ناقشتها مع الاستاذه نعمت، انا ناصر من القاهره، صديقه ديالي وزميله مسلمه الازياء. وغادي نشد هنايا ونديرو غون على هذا الشكل هذا الخلف، وغادي نشد الخلف ديالي هو هذا، لاحظوا معايا. وغادي ندخل حتى هو حيت كاينه القطعه هنايا ونفس العدد ديال الطنوره، من هنا لهنايا غادي ندخل ب 1.5 بهذا الشكل، ونجي عامل هكذا ونطلع بهذا العدد اللي طلعت من هنا لهنا 0.5 في الخلف ديالي. وناخذ يعني كي الامام كي الخلف، واخا دخلت هنا ب 2 سنتيمتر كيطلع لي الموديل روعه، كنسهل عليكم يعني الموديلات. اذا غادي نحاول ما امكن نقطع هذا، ناخذ هذا الموديل وناخذ الطنوره ديالي مباشره ونديرو التطبيق ديالو، ولكن في الجزء الثاني ريتما فهمتوا الدرس هذا يعني وعودتوه كررتوه في لي دوفوار ديالكم يعني وتوفقتوا فيه، ونتمنى ان توفقوا فيه ان شاء الله باذن الله. هذا الموديل هو جد جميل، وغادي نزيدكم فيه موديلات اخرين الى لقيت متابعه ومشاهده وعدد كبير ديال المشاهدات في هذا الموضوع، لانكم حبيتوه نكملوا عليه، لان كاين فيه اللي كاين لي بانس، كاين اللي كاين هنايا لي بلي من التحت، كاين بزاف د المواضيع. اذا غادي نبقاو غير في هذا الموضوع هذا ان شاء الله، نكون توفقت فيه ان شاء الله باذن الله. كما اشكر جميع الاخوه والاخوات اللي كيعملوا اللايك والتعليق الجميله، شكرا لكم جميعا. الى اللقاء في الدرس القادم ان شاء الله ديال الخياطه.